بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده معانا في كورس سي اتش الهاكينج وايرلس، ازاي نهاك الوايرلس. تعالوا نشوف الاول السلايدز بتتكلم على ايه، وبعد كده نخش في موضوع مهم. السلايدز بتتكلم على الوايرلس اوفر فيو، يعني ايه وايرلس عموما وانواع، وبعد كده بنتكلم على انواع الوايرلس ايه هي، والسكيورتي تايب والهيستوري بتاعتها، والانواع الاوثنتيكيشن. في حاجه اسمها الفيك اكسس بوينت او بيتسمى هوني بوت في بعض يعني الاحيان. وفي الاخر عندنا اللاب. طيب، اول حاجه عندي الوايرلس طبيعي، مفهوم الكونسيبت بتاعها ان انا بستخدمها بديلا للواير، طبعا بتبقى ارخص في التكلفه، وبس طبعا ايه للسكيورتي. فاحنا هنشوف ازاي بقى اللي احنا هنتعامل مع موضوع السكيورتي دوت. طيب، انواعها في حاجه اسمها انفراستراكشر وحاجه اسمها اد هوك. الانفراستراكشر زي ما انت ما شايف كده، اكسس بوينت واحده موجوده في مكان مركزي انت بتحدده، تمام. طبعا مش هنخش في الديتيلز اكتر، بس هنفهم الكونسيبت. والاجهزه كلها او البيسيس كلها او اي هوست موجود عندك، كلمه هوست معناها اي جهاز اي ديفايس عنده كارت نتورك، سواء بقى نتورك انترفيس كارد او اي حاجه، ده اسمه هوست يعني. فالهوست بيبدا ياكسس على الايه، على الاكسس بوينت دوت، ويبدا يكونكت على النتورك. لكن الاد هوك ده ما بين تو ديفايس، ما بينهم وما بين بعض، ما بين بي سي وبي سي، ما بين بي سي وبرينتر، اي هوست، تمام. ده النوع. طب انواع موضوع الانكريبشن بقى، والموضوع المهم. كان في عندي حاجه اسمها الويب، خلاص. في حاجه اسمها الويبا، وحاجه اسمها الويبا فيرجن 2. خلاص. الويب دوت يعني اقول لك ايه، انت لو بصيت هتلاقي يقول لك بريك او ويب انكريبتد، يعني في ثلاث دقايق تعمل له كراكنج، 3 دقايق تضربه، وبيستخدم الجوريزم اسمه ار سي 4. خلاص. بيقول لك can be broken by brute force دوت برنامج احنا بنستخدمه in a matter of the ايه، ساعة أو ساعتين، ده زمان. وبيستخدم 221 محاولة عشان يفكه، يعني في 221 محاولة دول هيفك حاجة تحت. ده بص يقول لك الشادي اللي بيستخدمه بيبقى من 40 بت لغاية 104 بت، ده في الكي للسكيورتي طبعا، قديم. طلعوا لك بطفرة تانية حاجة اسمها ايه، وابا، واي فاي بروتكتد اكسس. خلاص. ده انت بتستخدمه في الانتربرايز انفايرمنت، بيستخدم حاجه اسمها الريديوس، هنتكلم عليها قدام شويه، بيزد اوثنتيكيشن. بيستخدم البروتوكول دوت اللي هو 802.1x. خلاص. طيب، وبيستخدم كمان البرشاد كي. خلاص. وقال لك الكاركترز بتاعته من 8 ل 63 كاركترز، يعني حاجه محترمه جدا. وقال لك كراكنج زي انكريبتد، تعمل له كراكنج يعني من 12 ل 15 دقيقة. بس طبعا هو الكراكنج ده انت لو معاك التولز القوية جدا تقدر تفك ده. وطبعا عشان تفكه لازم يكون معاك ايه، بص خالص تحت، نيد باسورد ليست، يكون معاك باسورد ليست مكونة على 5-6 مليون باسورد مثلا، وديكشنري اتاك، ديكشنري في كل حاجة، في باسوردات كتيرة جدا، فهو يبدأ ايه، يأتم منها. خلاص. بيستخدم حاجة اسمها TKIP. طيب، الويب 2 فيرجن 2 قال لك هي شويه، بس زودوا عليها شويه حاجات وبقت ميكسد شويه. ايه بتعمل ايه بقى، بقى البروتوكول بتاعها بقت 802 11 اي، ده اللي هو البروتوكول بتاعها. ودي يمكن من اقوى الحاجات، او بتتسمى ميكسد عموما يعني. بتستخدم حاجه اسمها AES CCMP، ده الجوريزم اللي هي بتستخدمه في عمليه الانكريبشن. خلاص. وبتسبورت برضه مع الريديوس. والجميل اللي فيها بقى كمان ان هي ممكن تعمل لك ميكسد ما بين الويب والويب فيرجن 2 اللي هي اصلا ويب فيرجن 2. فبيعمل لك ميكسد الحاجه اللي انت حاططها، الالجوريزم بتاعها بيعمل كده يعني. فهو يعني من انضف الحاجات واروع الحاجات. فبيقول لك طبعا عشان حد يعمل هاكينج عليها محتاج اكسبيرينس عاليه جدا، تمام. اوثنتيكيشن تايب قال لك في بيرشاد كي دايناميك، انت ممكن تحط له كي كده معينه 1 ل5 مثلا، وتقول له جنريت، وهو يبدا يجنريت لك 1 2 3 اي حاجه. تاخد الكي ده، هو ده اللي بتديه اليوزر ياكسس بيه. او بيرشاد كي ستاتيك زي اللي احنا بنحطه عادي دوت. او ريديوس. فكره الريديوس دي ايه، بص بقى، انا ممكن يبقى عندي الاكسس بوينت بتاعتي اهي، خلاص.
عاوز اوفر لها عمليه الاوثنتيكيشن، في حاجه اسمها ريجل سيرفر. الريجل سيرفر دوت ده سيرفر خاص بالاوثنتيكيشن، مش بيعمل وايرلس بس، لا الريجل ده بيعمل اوثنتيكيشن في حاجات كتير أوي، في الفي بي ان، في دومين اوثنتيكيشن، حاجات كتير جدا يعني. اليوزرز اللي عاوز يكونكت، زي مثلا ده يوزر عاوز يعمل كونكتنج، تمام، هيبدأ يأكسس على الأكسس بوينت دي. الأكسس بوينت دي مربوطة بإيه؟ ريجل سيرفر. ريجل سيرفر ده فيه عملية الأوثنتيكيشن كلها، فالأكسس بوينت بيبعته ليه يعمل أوثنتيكيشن ويبدأ يبعته تاني ويقوم ردد عليه. ده فكرة الريجل سيرفر، تمام؟ طيب إيه الفيك أكسس بوينت؟ فكرة الفيك أكسس بوينت هي دي حاجة زي السبوفنج، انتحال شخصية يعني. معناها إيه؟ سي مثلا أنت دخلت في كافيه، يعني ده واحد نصاب شوية، الكافيه دوت الوايرلس اس اس اي دي بتاعتها مثلا سي اسمها كافيه، والكافيه دوت فيه ناس مهمه جدا، انت عارف ان هم بيقعدوا عليه وبيستخدم الفيزا كارد بتاعته وبيكونكت بقى وبيعيش وبيدفع وبيستقبل وحاجات كده. فانت عارف هو، وانت عارف ان هو بيخش من خلال الايه الاس اس اي دي اللي اسمها كافيه دي، اللي هي مثلا البيرشوت دي بتاعتها من 1 ل 10 مثلا، تمام. فانت بتعمل ايه؟ بتعمل اللابتوب بتاعك بالكارت الوايرلس، بتعمل حاجه اسمها فيك اكسس بوينت وهنشوفها دلوقتي. بعمل كارت وايرلس تاني او بعمل وايرلس اكسس بوينت تانية بنفس الاسم دوت واحط لها تقريبا نفس الباسورد دي، الاشاره دي كي. فالكلاينت لما يجي اكسس هيبص هيلاقي اتنين عند بعض، ممكن يخش دي وممكن يخش دي، انت وحظك بقى. فلو دخل على دي انت من خلالها تقدر تعمل سنيفنج وتاخد كل حاجه هو بيعملها، يبقى انت كده جبته عندك وطلعته من النت من خلالك، يعني انت هتطلعه من النت طبيعي من خلالك بس نيتنج يعني، تمام. بس انت كده عملت سنيفنج خدت كل حاجه من عنده. طيب تعالى نشوف حاجه مهمه. لو بصينا هنا كده هنلاقي مثلا في الوايرلس سيتنج ده اوتو عادي نت جير، الاس اس اي دي بتاعتي اهي، خلاص المكان بتاعك فين، انا عاملها مثلا اوروبا، حاجه مختلفه عن الناس. وطبعا التشانل بتختار حاجه، بتحاول تعمل سكاننج تشوف الناس اللي واخده حواليك واخده التشانل ايه. فالواحد واخد مثلا سي واخد 6، ما تحطهاش انت 6 ليه؟ عشان هيحصل كونفليكت ما بين الاتنين، فهيحصل كوربشن في الداتا بتاعته. فسي مثلا بتشتغل في مود حاجه اسمها جي وبي، وفي حاجه في مود تاني اسمه ان enable access point، طبعا هي enable allow broadcast of name SSID. طبعا في ناس كتير جدا يقوم خافيلك دوت بحيث ان ايه محدش يعمل عليه هاكينج، احنا بكل سهوله هنجيب اي حد عامل SSID. ممكن تمنع اي حد يعني تحدد ناس معينه، تعمل ايزوليشن بالماك ادرس، هم دول اللي اكسسوا بس. طيب حته السكيورتي بتحط طبعا الليست بتاعتك اللي انت عاوزها هنا، اكسس ليست. ديسيبل الويب اللي احنا بنتكلم عليه، الوبا بي اس كي، خلاص. ممكن وبا 2 لوحديها، تمام. ممكن تعملها ايه؟ تعملها ميكسد. بص ميكسد ما بين ايه؟ وبا ووبا فيرجن 2. طبعا في رواتر تانية او اكسس بوينت تانية بيشتغل بالاب كمان معاه، بالويب معاه. طيب في ده ايه؟ تعالى كده بص، قال لك حط لي حاجه اسمها راديوس سيرفر نيم اي بي ادرس. هتحط هنا الاي بي ادرس بتاع السيرفر، والراديوس ده بيبقى ليه بورت معين انت بتبقى متفق على هنا وهناك على السيرفرز نفسه، تمام. وفي شيرد كي ما بينك وما بين السيرفر بحيث ان هم يعملوا اوثنتيكيشن مع بعض. وهناك هتعمل حاجه اسمها اكونتنج وتحط باسوردات معينه، هي دي للاكسس بوينت، هيعمل منها اوثنتيكيشن لليوزرز الهوست اللي عاوز ياكسس. ده فكره الراديوس سيرفر. طبعا موضوع عميق جدا، الناس اللي درست ام سي سي اي او ام سي اي تي بي او ما شابه يعني هيبقوا فاهمين طبعا الكلام ده. طيب تعال نشوف اللاب بتاعنا. دي اسطوانة الباك تراك، بتحط الاسطوانة بتبوت منها عادي خالص. طبعا لو عمل لها انستليشن بيسألك على اللوجن. اللوجن طبعا ايه؟ روت والباسورد عكسها تي او او ار. عشان تلوجن بقى دي اللي بيطلع لك لو انت بتجيب الاسطوانة بس تقول له ايه؟ ستارت اكس. دي باك تراك فيرجن 5.
طيب احنا هنشوف حاجة، يعني انا عشان ما عنديش بس يعني اكسس بوينت هاك عليها فعليا، بس هنعمل الفيك اكسس بوينت بحيث انت تفهمها كمان. طيب لو جيت في هنا في ابلكيشنز في باك تراكس هتلاقي حاجة اكسبريشن تولز، هتلاقي حاجة اسمها وايرلس اكسبلويت. بص وين اللي هنا بتلاقي حاجة اسمها جايكس تولز، اسمها جايكس دي جي يو اي تولز، ممكن تستخدمها في الهاكينج وممكن تستخدمها في الفيك اكسس بوينت. فكرتها ايه؟ طبعا انت لازم الوايرلس بتاعك بيسبورت حاجة اسمها انجكشن مود. تمام، انجكشن مود اللي هو بيوفر لك عملية المونيتورنج، مونيتور مود. هقول له انا عاوز اشغل المونيتور مود. اسمه مونزي وممكن هيزيد طبعا. هو ده الماك ادرس بتاع الكارت الوايرلس اللي انا حاطه الاكسترن، انا حاطط واحد اكسترن. خلاص، طب انا عاوز اعرف انا حاطط ولا مش حاطط، يعني بخلاف دي في كوماند جميل جدا تشوفه، اي دبليو config. فيقول لك والله انت عندك الوايرلس بتاعك واحد، وعندك الوان زيرو دوت، يبقى هو ده الكارت بتاعك. طبعا مون زيرو دي لسه طالعه دلوقتي لما احنا عملناها من شويه من جوه، لو بالك ده اذا انت عندك الوايرلس بتاعك شغال. طيب كده انا عملت واحد، عشان الماك ادرس بتاعي ما يتعملش حد يعرفه او حاجه زي كده، ممكن تقول له سيت راندوم غير لي الماك ادرس بتاعي، اعمل له اي حاجه. لا عندك طبعا حاجه ممكن تعمل لها ريلود، ممكن تقول له لو سمحت اعمل لي سكاننج على الايه، على النتورك الموجود عندي والتشانل، من كل التشانل، او ممكن تحدد تشانل معينه انت عارفها مثلا، والسكند 10 مثلا او خليها 5، اي حاجه يعني مش تفرق. دي النتوركس الموجوده عندي. خلاص، هنا بيقول لك لو عاوز تراك على الويب او الويب مثلا، هنا الفيك اكسس بوينت بيبقى اسمه هوني بوت. هوني بوت يعني حاجه كده وهميه بتخلي الناس تخش فيها اكنه بيهاك، يعني واحد بيهاكك وانت عارف ان هو هيهاك من الوايرلس، فبتعمل له حاجه اسمها هوني بوت بس مش بالاسم ده. يعني مثلا انت الشركه بتاعتك اسمها ايه مثلا، اي حاجه شركه مؤمن مثلا، وتخلي الاكسس بوينت اسمه مؤمن، فايه فتيجي تعمل هوني بوت ده باسم مؤمن، فبحيث ان هو لما يجي يخش فانت بتعمل سنيفنج بقى، بتشوف هو بيعمل ايه وهو مين والكلام ده كله. هنسميه 3 هوني بوت عادي، الشان نخليها 11 مثلا. هنا بيستخدم الهكساديسيمال في الانكريبشن والكلام ده وممكن تستخدم اي تشفير من دول، تستخدم اي اوثنتيكيشن من دول، تزود اي بي اللي انت عاوزه يعني. هايد تستخدمها ان هي اد هوك. خلاص، ديسيبل برودكاست ران، هقول له ايه ستارت فيك اكسس بوينت، ننزل دي كده تحت خلاص. وتعالى نخش على الكونفيجريشن نسكان نشوف هو شايف ولا لا. انا بعمل حاجه وهميه بحيث ان احنا نتست عليها يعني. شايف حاجه اسمها هوني بوب بالايه بالماك ادرس اللي انا حددتهوله. خلاص، طبعا الشانل هو ما خدهاش 11، هو خدها 10، وممكن يخليها 5 عادي مفيش مشكله، ونقول الانكريبشن ايه ويب. طيب هننزل دي طبعا ما نقفلهاش، وتعالى بقى نستخدم التولز بتاعتنا ونشوف هنعمل ايه. طيب بداية كده انت اول حاجة بتعملها اي دبليو config، بتشوف كارت النتورك، طبعا بتلاقي ده ما بتلاقيش ده خالص، ده انت اللي بتضيفه. طب بضيفه ازاي؟ والله تكتب الكلام الجميل ده، تكتب اير مون داش ان جي. خلاص، تقول له ستارت دبليو لان 0 اللي هو ده. خلاص، فبيستارت لك ايه، بيقوم قايل لك كده تعالى بص، طبعا ايه من غير ايه. خلاص، انا دلوقتي كنت عامل واحد اسمه مون 0 صح، فهو قال لك ايه، قال لك مونيتور مود انيبل اون ايه مونيتور، يعني هو ضاف لي كمان واحد اسمه ايه مونيتور 1. تعالى نقول له ايه دبليو اي config. بص زود لي ادي واحد وادي ايه التاني. احنا هنستخدم ده في الهاكينج ليه؟ عشان ده احنا مستخدمينه عاملين بالهوني بوت بتاعنا. يعني انا دلوقتي عملت اتنين، واحد ده بستخدمه في الهوني بوت حاليا خلاص، والتاني دوت هستخدمه في ايه، في عملية الهاكينج دلوقتي.
طيب ابدا اقول له ايه بقى؟ اقول له اير دام، خلاص، داش ان جي، اقول له 1 اعمل لي اير دام، يعني وريني مين النتوركس اللي موجوده عندي، مين اللي انا شايفهم. والله في حاجه عبده ومش عارف ايه هوني بوت، بيسيرش لك عليهم. بص بقى بالماك ادرس اس اس اي دي، بالبي اس اس اي دي، ماشي، وحجم الباكتس بتاعتك والداتا ترانسفيرنج اللي عندي. طبعا هوني بوت مش شغال ولا اللي هو مؤمن ده طبعا عايز داتا ترانسفير عاليه دلوقتي اهو، خلاص بالملي سكند قد ايه، الشانل اللي هو متركب عليه. دي الحاجات اللي هتفيدني. نوع الانكريبشن ايه؟ ويب، خلاص، والتشفير بتاعه سايفر ويب، خلاص. لكن بص ده وابا ده صعب جدا تعمله هاكينج، مش سهل، خلاص. قول له كنترول سي عشان بس توقف الجزئيه اللي فوق دي. هنبدا نقول له ايه؟ بص بقى نقول له ايه، ايه ودم، تمام، دم بقى تمام. احنا خدنا ده خلاص. اقول له ايه ونون بقى، خدنا ده ايه ونون داش ان جي، اقول له ايه ستار دبليو لان، خلاص، زيرو. هو ده الشانل كام؟ الهوني بوت عليها كام؟ الشانل 10. اقول له انا عاوز الناس اللي في الشانل 10. دي حاجه لسه بديك شويه كوماند يعني. يو مفيش بعد ايه، تمام، تمام. اجي اقول له ايه بقى تاني، اقول له ايه ودام داش ان جي مونيتور واحد، طلع في المقدمه اللي هو الايه اللي في 10. طيب سيبك من الجزئيه دي عشان هي كلها كده يعني شيكينج. تعالى نخش بقى في موضوع الهاك. انا عاوز هاك بقى على مين؟ على هوني بوت ده، تمام. هتقول له ايه بقى؟ هقول له ايه دام، تقريبا ايه ودام، خلاص، ده ان جي، هقول له سي شانل، يعني احنا قلنا الشانل كام عندنا فوق اهي، 10، خلاص. بيزد اون ايه بقى؟ بص بيزد مكتوبه ازاي، بيزد اون الايه، الماك ادرس بتاعه. واخد الماك ادرس ده طبعا بيتاخد بكنترول وشيفت وسي لو هتاخده كده شورت كات، وعاوز تعمله بيس كنترول وشيفت وفي، تمام. واقول له ايه، هترمي لي فايلات في باص معين، خلاص، سميها لي مثلا ام سبيس مون 1. يبقى تاني ايه هو دم، ده الامر الحيوي بتاعي على الشانل دي اللي هي 10 بيست، يعني لو في اكتر من شانل 10 عندك احنا هنشتغل بس على الراجل ده اللي واخد الماك ادرس ده. وهتحط لي بقى الفايلات اللي هتعمل فيها كراكنج وتسحب عليها الباكت، هتحطها لي ايه، هتسميها لي بالاسم دوت تبع الشغل بتاعي، خلاص. هيبدا بقى يتشيك والكلام ده. عايز اشوف الفايلات دي هجيبها منين؟ من بليسز، تخش هوم فولدر اهو، حط لها شويه فايلات دول، ده اهم واحد عندنا، تمام. كده ده هيقعد يشتغل كده. اجي انا بقى اقول له ايه، تعالى نفتح واحده تانية، اقول له ايه بلاي داش ان جي، تمام. في سويتشات عندي حاجات كتيره جدا، مثلا سويتش 1 سويتش 3 سويتش 4 كلها ديزاينز، بس انت يفضل ليك 3 ده، خلاص. اقول له ايه الماك ادرس بتاعه، خلاص. الاس اس اي دي بتاعه كام؟ اسمه ايه؟ اسمه هوني بوت، حاول تاخده بالظبط، خلاص. سبيس مون 1. يبقى تاني بلاي، على فكره مون 1 انت لو انت هتشتغل عادي هتبقى مون 0، ممكن تزود تعمل اكتر من واحد مفيش مشكله خالص يعني، تمام. يبقى بلاي السويتش رقم 3 على ايه اللي هو الماك ادرس بتاعه سلاش اي، داش اي دي معناها ايه؟ هتحط لي الاس اس اي دي، خلاص. الامر بتاعي فعل، هيبدا بقى يلم باكت منه، واخد بالك.
طبعا بتسيبه شويه على حسب التايم اللي هو بيحدد لك، بس انت بتسيبه يعني. خلاص طبعا على حسب نوع الانكربشن، ويب ولا هابا ولا ايه بالظبط. تمام كده بيبدا ايه يسيرش عليه. طيب انا بقى عاوز افتح الملف التاني، يعني انا هو هيجي دلوقتي، بس طبعا ايه ده عشان هوني بوت احنا بنتست على نفس الكارت النتورك، فمش هشتغل معاك كويس، بس افهم الكونسيبت وافهم الكوماند بيشتغل ازاي. في ايه، اقول له ايه كراك داش انجي. خلاص اسم الملف بتاعنا ايه. انت ممكن تعمل حاجه تانية، ايه هي، ممكن تقول له ضيع. اه لما تقول له ضيع هنا هيجيب لك اسم الملفات اللي جوه، اللي احنا جبناها من الهوم من جوه. احنا اللي يهمنا فيهم ده اللي يهمك فيهم. ممكن تقول له ايه بقى، ايه كراك داش ان جي واسم الملف، او حاجه تانية تقول له سيرش لي في كل الملفات ام كده استريك دوت كاب. يعني اي ملف عندك لو في ام تالتة او حاجه مفيش مشكله دوت كاب. طبعا ده لسه هياخد وقته شويه، عاوز تحط الملف باسمه ذات نفسه مفيش مشكله. ام تعالى ناخد كوبي. ده بياخد وقت شويه بس على ايه ما يجمع شويه الباكتس بتاعته، وهيبدا بقى يطلع لك يقول لك والله لسه شويه لسه شويه لسه شويه لغايه في الاخر خالص هيديك الايه البرشات دي بتاعتك. لو عاوز اقول لك هيطلعها لك ازاي. تمام. طيب على ده ما يتعامل شويه كده. تعال نبص على البرنامج اللي هو ايه كريكس تاور. انا ممكن اهاك بيه ازاي. اهاك بيه ازاي دوت بكل سهوله. مثلا ده ايه ويب، اول اتعلم على الهوني بوت ده كده. خلاص هو مثلا ويب. خلاص في هنا عندي حاجه اسمها ايه نو كلاينت اتاك، نو كلاينت اتاك ويز كلاينت، او اتاك بكلاينت على اكسس بوينت، او ايه او اد هوك. لا انا معناها يبقى ان انا هاتاك على الاكسس بوينت دي عشان هاكسس كلاينت معين. يعني انا هبقى حاطط التارجت بتاعي الكلاينت جوه من ورا الاكسس بوينت دي. لا ده انا هحدد له ايه نو كلاينت مثلا. خلاص ممكن اقول له ايه مثلا تيجي هنا الاول اقول له مثلا اسوشيت، واقول له انجكت طبعا فيلد عشان احنا بس بنتست حاجات تانية. دي فراجمنت اتاك، هيبدأ يدور على الباكت بتاعته ايه بالظبط على الاس اس اي دي دوت اللي احنا محددينه على الشانل 10. هيبدأ يسيرش في الاخر خالص لما يخلص. تمام هيقوم جايب لك الحاجة بتاعتك. بس طبعا لما يخلص هتقول له هنا انجكت، لما بياخد وقته بس تقول له انجكت هتلاقيه جاب لك على طول الايه البرشات دي كيب اللي هو ايه حاجزها عنده. ده برنامج رائع جدا. طبعا في برامج تاني زي الكاين دوت ولا كين، ناس بتسميه كده وناس بتسميه كده. قال له ايه كراكنج بعد ما جبت الباسورد، هو هيحط لك البرشات دي كي. خلاص بعد ما بتجيبها تقوم دايس له هنا ايه كراك. شفت ايه كراك. بص يا جماعه الجي او اي اللي احنا بنستخدمه دوت هو الكوماند اللي احنا عملناه من شويه. مش احنا اخر حاجه عملناها ايه، مش عملنا ايه كراك صح، وشاورنا على الفايل بتاعنا هو هنا عنده لوج دوت تكست. خلاص في الباص الفلاني دوت. خلاص لا انا البرنامج دوت اهو بيستخدم برضه الايه كراك، كلهم بيستخدموا واحد. تمام كده. خلاص هو هيبدأ يتشيك عليه ويدور على الباك بتاعته كويس، وانت تيجي في الاخر خالص تقول لي ايه، او ممكن مثلا ايه بالبروت فورس. خلاص او في حاجه تانية نسيت اقول لك عليها. لو انت مثلا زي ما قلنا مثلا الوبا والحاجات دي بتبقى محتاجه ديكشنري، او محتاجه انبوت تيبل، او محتاجه باسورد ليست. مثلا سي معاك باسورد ليست هتعمل ايه، قول له سبيس داش دبليو وشاور له فين الباس بتاع الايه الباسورد ليست. فاهمني، هتشاور له عليه بحيث ان هو لما يجي يكراك هيكراك من دوت او ما يكراكش من دوت. تقول له مثلا ما تبصش على ده خالص. خلاص تقول له على طول داش دبليو الباسورد ليست بتاعتي فين. تمام طبعا زي ما انت عاوز مفيش اي مشكله. تعال نبص كده لسه
بص هنا مثلا البرنامج اللي هو الكاين دوت الهوني بوت، بص باين عندي ده حاجة عاملها على الفي ام وير، عشان عاملها على الفي ام وير بس باين عندي فوق وشغال معايا زي الفل، وقايل لك والله السيجنال عليها قد ايه وكل النتورك الموجودة عندي السيجنال عليها عامل ازاي. تمام. طيب هو هنا بيعمل ايه معايا بالظبط يعني نفهمها شوية عقل ما يفضل. هو بيبعت اب ريكوستات تمام بالاس اس اي دي بتاعه، خلاص، على الايه على الاس اس اي دي بتاع الهوني بوت، سوري بالماك ادرس بتاعه على الماك ادرس بتاع الهوني بوت. تمام. فهو برضه بيرد عليه، فهو رايح جاي معاه بيكلمه كتير، خلاص، فبياخد منه باكتس، الباكتس دي بيعمل لها لودنج فين؟ في الملف اللي احنا شايلينه جوه، اللي هو اللي احنا عملناه 3m دوت كاب ده، هو ده. بس هو مش هتعرف تفتحه من هنا خالص طبعا. تمام. تعال نتست كده تاني. طبعا الباكت كده حجمها قليل، طبعا كل ما البروسيسور بتاعك يبقى اقوى كل ما هتفرق معاك كتير جدا طبعا. طيب هو بس عشان هو يبوت فيرشن ماشين هنكنسل كده، اقول له مثلا هنا ايه كراك لعله واسع يكون زبط ان جي ام ان كاب. هو برضه كان عاوز كتير. طب اقول لكم حاجه كويسه جدا، تعالوا نعملها تاني من غير هوني كود. نقفل ده مثلا، انا عندي اللي هو مؤمن دوت، تعال نتست عليه، بس طبعا هتاخد وقت لان انا عندي ايه في اس كي مش حاجه تانية. وتعالوا اوريكم نعملها ازاي من الاول خالص. تمام. تعالوا نشوف هنعملها ازاي. طبعا جهزت لكم الموضوع من الاول تماما. طب تعالى بس على الفي ام وير الاول، لازم تتاكد ان ايه ان الديفايس بتاعك متوصل. انا عندي هو عامل كونكتد، دي اول حاجه اتاكد منها. طيب هبدا اقول له ايه بقى، اقول له ايه مون داش ان جي سبيس، اقول له ستارت دبليو. تعالى الاول اوريك بس ان انا هيبقى شكله عامل ازاي عندك. اي دبليو كونفيج هيبقى شكله كده، ده الكارت بتاعي وده الايثرنت اللي هو الايه الواير. خلاص. تاني يبقى انا هقول له ايه بقى، هقول له ايه مون داش ان جي ستارت دبليو لان زيرو اللي هو بتاعنا ده. خلاص قول له انتر. بص هستناه يعمل لي ايه دلوقتي اهو، عمل لي مون زيرو. يبقى انا لو قلت له دلوقتي اي دبليو كونفيج هيطلع لي ايه. تمام كده. انا عاوز اسيرش بقى على الحاجات الموجوده عندي واشوف مين النتورك والكلام ده. اقول له ايه مون داش ان جي. تمام. لا سوري مون دي اير دامب اللي هتسيرش بيه داش ان جي. خلاص. اقول له والله استخدم لي مين مون زيرو مون. هيبدأ يطلع لي النتورك الموجودة عندي كلها. هنتست على هو من ده، يعني هو يعني وبا وكده، بس هنشوفها برضه بحيث ان احنا بنعمل ريفرش يعني. كده شكرا، انا اخدت المعلومات اللي انا عاوزها. حتى اقول له ايه بقى، هو من ده على انهي حاجة على 11 صح؟ ممكن اتصل على طول واقوم داخل اقول له ايه دام داش ان جي. خلاص. اقول له والله على الشانل 11. خلاص. وعلى فكره اقول لك حاجه، لو في حاجه معمول لها اس اس اي دي بتاعها مختفي هيطلع لك هنا، يعني ما تقلقش منها، هيطلع لك على طول. اقول له بيز الايه الماك ادرس بتاع الاكسس بوينت دوت، لو سمحت هاته وبيست. تمام. واقول له حط لي الفايلات فين. تعالى نمسح بس الفايلات اللي احنا اللي هي كانت موجوده جوه الديسكتوب. تمام. ممكن نعملها بنفس الاسم او نعمل اي حاجه تانية. تقول له داش دبليو، هنعملها مثلا 3m. خلاص. سبيس مون زيرو. تمام كده. هو يبدأ بقى عمل كونكتنج معاه وشايفه كل حاجة تمام زي الفل. طيب اقول له كنترول سي، اقول له بقى ايه
بلاي. انا عايزك بقى تعمل لي عليه بلاي بقى، وتاخد الكلام ده تحطه لي في الملفات اللي هي ايه. تعال نشوف الملفات نزلت ولا لا. اللي هي ان اهي نزلوا. تمام. ايه بلاي داش ان جي، اقول له على سويتش 3 وده افضلهم داش ايه على الماك ادرس اهو. خلاص. الاس اس اي دي اسمه مؤمن. تمام كده. قول له ايه مون زيرو. هيبدا بقى ايه يديتكت. فاقعدوا تاني نقوم احنا بعد ما يديتكت يقعد الفتره بتاعته. تقوم انت جاي عامل له ازاي؟ يبقى كراك. الكراك اللي هو اللي بيعمل كراكنج على الكلام ده. كراك داش ان جي. اسم الفايل بتاعك ايه 3 ان مثلا او ان دوت كام. او عاوز تشوف الفايلات كلها قول له ايه ضايع وانت واقف كده اللي هو الملف ده. عاوز تاخده كوبي كده بايدك مش مشكله تماما. خلاص احنا هنستنى عليه شويه وبعد كده نرجع ايه نشغل. تعال نجرب تاني. كراك الملف بتاعنا. لسه برضه بيقول لك ايه جوت نو داتا. لسه ما جمعش باكت كويسه جدا عشان يقول لك في داتا اقدر اسيرش لك فيها بقى اعمل لك عليها كراكنج. طيب على العموم بس عشان ايه يعني هنطول لو قعدنا كتير عشان ده اصلا وضع. فانت اصلا الوضع يفضل يعني ريكومند بتيجي كده تقول له اتش دبليو اللي هي وورد ليست اللي هي باسورد ليست يعني، وتشاور له على الباص بتاعها موجود فين. تمام. هو يبدا يسيرش فيها. طبعا الباص هياخد وقت ما هيجيبها. فعشان كده ريكومند الوضع طبعا واللعبه فيرجن 2 كمان بيكون ايه ريكومند انت تستخدمه وتبقى بيزد عليه. طيب هو هنا اهو بيجمع باكت. طب استنى نخليها تيجي 1000 وبعد كده نتست تاني. سوري نخليها تيجي 10000 ونتست تاني. تعالى نجرب كده. لسه هو عاوز كتير. طيب على العموم يا رب بس يكون الموضوع فاتكوا وفهمتوه كويس. يمكن هي سي اتش سرعتها كده وبتتكلم في تولز اكتر، بس انا بحاول اوصل لكم كونسبت يعني تبقوا فاهمين على الاقل. لان التولز كتير جدا بتتغير وانت زي ما انت شايف تولز كتير جدا وعلى طول في حاجات جديده بتنزل. فانت استحاله هتبقى ملم اوي بكل التولز دي. استحاله طبعا مستحيل. وانا ما اقدرش اقول لك كده يعني. يمكن انا لسه مبتدئ شويه في موضوع جو الهاكر عموما. بس طبعا استحاله حد يقدر يلم كل التولز ويلم كل الانفورميشن ويلم كل حاجه. بس يعني صدقني لو انت فاهم الكونسبت تولز سهله جدا. انت لو دخلت على اليوتيوب في اي حته جوجل يعني ما شاء الله شغال معانا كويس جدا. الموضوع هيبقى سهل اوي. تمام. وحاولوا يعني تشوفوا شويه موضوع الهوني بوتس والكلام دوت. يعني موضوع جميل جدا يعني. تمام. طيب الحمد لله كده خدنا الاوفر فيو. خدنا الوايرلس تايب موضوع طبعا عادي خالص. والوايرلس سكيورتي طبعا حاول تقرا عنه كتير جدا. انواع الاوثنتيكيشن والفيك اكسس بوينت انفراستراكشر واد هوك وادي انواع السكيورتي وانواع الاوثنتيكيشن بيرشيد الدايناميك والستاتيك والريديوس طبعا. خلاص وفهمنا يعني ايه الفيك اكسس بوينت ان انا بعمل حاجه هوني بوت حاجه وهميه سواء كنت بضحك بيها على حد او حد بيعمل هاكينج عليا فانا عاوز اخدعه بحيث ان اعرف هو بيعمل ايه او الترانزاكشن بتاعته ايه واعمل عليه سنيفنج واجيب كل حاجه. Thank you for your attention. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.